بس يوم الجمعه بالليل رمضان يومين. دم مش دم يا اختي، لا لا مش دم يا اخي، مش دم، هذا ماخذينه خلاص، ماخذينه شمت ريحته والله، ماخذينه. شمت ريحته من غاد، والله شمت ريحته من غاد، شمت ريحته من غاد. لا يا اخي مش دم، مش دم يا اختي. لا بس في بنطلون كابوي، لسه في بنطلون الكابوي والبوت، بس مش دم يا اختي هذا، والبلوزه بيضاء نفس البوت، طقم كامل كنت ملفته اياه. ماخذينه الله ياخذهم، ماخذينه يا الله ونعم الوكيل. هذول هو الولد وهو الاب. ابوه انت جيت يا صبري، انت جيت لابس. في شيء هنا هاتوا البنطلون الكابوي والبلوزه الفوقانيه، البلوزه لون البوت. يا اختي مش والله هم معتقلين، والله معتقلين وخايفين. يا الله ونعم الوكيل فيهم، ايش عامل هو؟ ايش عامل؟ جاي لابنه واقف مع ابنه، ايش عامل؟